المهم السلام عليكم جيسبر vous allez bien. المهم هذا هو ثالث فيديو بالنسبه للجينيتيك 1. المهم نشوفوا ان شاء الله واحد ليكزارسيس على حساب لا كودومينونس. المهم ندوزو لي زينونسي ديال ليكزارسيس. المهم عندنا في ليكزارسيس on peut distinguer trois types de radis selon la forme de leur racine, longue, ronde ou ovale. Les radis à racines longues croisés entre eux n'ont donc que des radis à racines longues. Des radis à racines rondes croisés entre eux n'ont donc que des radis à racines rondes. Alors que le croisement d'un radis à racines longues avec un radis à racines rondes donne un radis à racines ovales. بالنسبة للكيسيون الكيسيون الأول quel est le couple d'allèles concerné. Question الثانية donnez le génotype de chaque type de radis. المهم بالنسبة للكيسيون الثالث qu'obtiendrait-on en croisant بالنسبة للأ des radis à racines ovales entre eux, des radis à racines ovales avec des radis à racines longues ou des radis et des radis à racines ovales avec des radis à racines rondes. Moi بالنسبة للكيسيون الأول عندنا جوج ديال لي كوبل داليل. عندنا واحد لاليل اللي اليل كودون بوغ راسين لونغ و اليل كودون بوغ راسين روند. بالنسبه لي راسين اوفال راهم واحد الفورم انترميديير اونتر لونغ اي روند. علاش؟ حيت عندنا الكودومينونس. الوغ باش نفهمكم مزيان، بالنسبه فاش درنا كروازمون مع اللونغ بوحدهم عطاونا غير لونغ، يعني انهم هوموزيغوت. المهم فاش درنا الغوند مع بعضياتهم عطاونا غير الغوند، يعني انهم هوموزيغوت. فاش درنا الكروازمون بين اللونغ والغوند عطاونا واحد الفورم انترميديير بيناتهم، يعني اوفال، ما هي غوند ما هي لونغ. الوغ ما يمكنش نقولوا انها كاينه دومينونس كومبليت. الوغ باش يكون دومينونس كومبليت خاص يكون عندنا 75% ديال واحد الكاركتير ديال لي بارون، يعني واحد في لي كاركتير ديال البارون. حنا ما عندناش حتى كاركتير ديال البارون، عندنا واحد الكاركتير اللي هو انترميديير بين لي بارون بجوج. الوغ هكا كنقولوا بان راه عندنا لا كودومينونس. هي علاش؟ راه ماشي عندنا 3 ديال لي زاليل، راه عندنا جوج ديال لي زاليل، و فاش كيتجمعوا هذوك لي زاليل بجوج، يعني ديال الغوند واللونغ، الى تجمعوا بجوج كيعطيونا الاوفال. الوغ بالنسبه للدوزيام كيسيون اون ان كودومينونس. بالنسبه للغاسين لونغ غنعطيوها ال كبيره، وبالنسبه للغاسين غوند غنعطيوها ار كبيره. الوغ بالنسبه فاش يكون عندنا الكودومينونس، يعني حتى واحد في لي زاليل ما هو دومينون على الاخر، عندهم نفس ليكسبرسيون، يعني كودومينون. بالنسبه غنقولوا دونك لي غادي راسين لونغ غنديروا لهم نعطيوهم ار كبيره، ولي غادي راسين غوند غنعطيوهم ار كبيره. ودونك لي غادي راسين اوفال غنعطيوهم ار كبيره. الوغ بالنسبه للتروازيام كيسيون اللي عندنا فيها دوك لي كروازمون، الوغ عندنا لي غادي راسين لونغ سون هوموزيغوت، ولي غادي اللي هما راسين غون سون هوموزيغوت، و les radis à racines ovales sont hétérozygotes. Alors بالنسبة للكروازمون الأول اللي عندنا في الأ، عندنا غادي à racine ovale مع غادي à racine ovale. alors بالنسبة لهادو لي بارون، بالنسبة للفينوتيب ديالهم ال ار و ال ار. علاش؟ حيت بالنسبة للكودومينونس داكشي اللي عندنا في الجينوتيب هو اللي كيبان في الفينوتيب. alors بالنسبة للجينوتيب هو ال ار. وبالنسبه لي غاميت غادي يعطينا البارون الاول، غيعطينا ان دومي ديال لي غاميت فيهم لاليل ال، والان دومي ديال لي غاميت فيهم لاليل ار، ونفس البلان بالنسبه للبارون الاخر حتى هو يعطينا ان دومي ال وان دومي ار. الوغ بالنسبه نديرو لي شيكي دو كروازمون غادي يعطيونا ان كار ال و ان كار ال ار و ان كار ال ار و ان كار ار ار. الوغ في التوتال غادي يعطيونا ان كار دي زانديفيدي اللي عندهم الفينوتيب لونغ، اللي عندهم راسين لونغ، دي غادي راسين لونغ، و ان كار ديال لي زانديفيدي اللي عندهم راسين روند، و ان دومي ديال لي زانديفيدي اللي عندهم دي راسين اوفال. الوغ هادو هما لي بروبورسيون ديال لا كودومينونس. الوغ في اون فوا تشوف هاد لي بروبورسيون، يعني ان كار 25 50% يعني 25% 50% عرف بان راه عندك لا كودومينونس. الوغ بالنسبه للكروازمون الثاني عندنا بين غادي راسين اوفال مع دي غادي راسين لونغ. الوغ بالنسبه للفينوتيب غتكون عندنا ال ار كما قلنا، ولي غادي راسين لونغ غتكون عندهم ال كبيره بالنسبه للفينوتيب ديالهم. الوغ بالنسبه للجينوتيب لي راسين اوفال عندهم ال ار، بالنسبه لي راسين لونغ عندهم ال ال.
بالنسبة لي غاميت لي غاسين اوفال غيعطونا ان دومي ال و ان دومي ار. بالنسبة لي غاسين لونغ غيعطونا ان ال، حيت راه عندهم ال ال غيعطونا واحد هو ال، يعني 100% ال. بالنسبة فاش غادي يوقع الفيكونداسيون غيعطونا دي زانديفيدي اللي عندهم الجينوتيب ال ال، يعني ال يعني اندومي ديال 50% ديال لي زانديفيدي اللي عندهم الفينوتيب ال، و 50% ديال لي زانديفيدي اللي عندهم الجينوتيب ال ار اللي هو الفينوتيب ال ار. يعني غيعطيونا 50% دي زانديفيدي اللي عندهم غاسين دي غادي اللي عندهم غاسين لونغ، و 50% دي غادي اللي عندهم غاسين اوفال. الوغ بالنسبة للكروازمون الثالث عندنا غادي غاسين اوفال افيك دي غادي غاسين غوند. الوغ بالنسبة للفينوتيب كما قلنا ال ار بالنسبة للاوفال و ار بالنسبة للغوند. الوغ جينوتيب بالنسبة للغادي غاسين اوفال عندهم ال كبيرة ار كبيرة، وبالنسبة لي غاسين لي غادي غاسين غوند عندهم ار كبيرة ار كبيرة. بالنسبة في لي غاميت غادي يعطونا لي غادي غاسين اوفال غيعطونا ان دومي ال و ان دومي ار. بالنسبة لي غادي غاسين غوند غيعطونا 100% ار. الوغ على فان غيعطونا ان دومي ديال لي زانديفيدي اللي عندهم غاسين غوند و ان دومي ديال لي زانديفيدي اللي عندهم غاسين اوفال. المهم هذا كان واحد ليكزارسيس اللي هو خفيف ظريف بسيط على حساب لا كودومينونس. المهم ان شاء الله غنكملوا من بعد على حساب كل حاجه غنشوفوها ان شاء الله في لي فيديو اللي جايين. المهم كنتمنى يكون كان الفيديو سهل وكانت الامور سهله وقدرت نوصل لكم الانفورماسيون. السلام عليكم.